ذلك. لان التسوسات عندكم ما مزياناش بالنسبه للمرض، وكذلك اذا كانوا شي جذور خصهم يزولوا بعد فتره، تنزولهم قبل ما تنديروا لو تريتمون كوراتيف باش العظم ما تزيدش يتقهقر وتنضيعوا بعد الوقت في الاسنان بزاف. بالنسبه للاجزاء ديال الاسنان كاين التاج والتيبان وكاين الجدر، وهذا الجدر محشي في قلب العظم ديال السنان، وهذا العظم هذا بالنسبه لكم بالخصوص عنده واحد الاهميه قصوى، وخصو ما يكونش اولا ملتهب، ما تكونش مرض اللثه، وما يكونش تسوس باش لي ميكروب ما يدخلوش. هذه كوب كبيره ديال السنان تتبين لنا هذه السنه سليمه، العظم ديالها موجود، اللثه ديالها سليمه، ما كاينش ميكروب، اذا تتكون السنه بحال تقولوا مغرسه في واحد العظم مزيان اللي ما تيمكنلهاش تفعفع او تحرك. اشاره واحده اخرى باش ما ننساش، بالنسبه للزوال ديالكم ديال السنان او التصواب راه تيكون في واحد الخطوره ما تيمكنش تعالجوها، حتى تعطيكم الطبيب اللي معالجكم واحد الورقه، والطبيب الاسنان ماشي صانع الاسنان، طبيب الاسنان اللي تياخذ واحد الاحتياطات باش يمكن له يحيدكم بواحد الظروف، يعني ما تزعموش نهائيا على شي ديال الاضراس بصفه مطلقه حتى تاخذوا الضوء الاخضر مع الطبيب ديالكم. بالنسبه لتسوس الاسنان كاين تكون بقايا ديال الطعام، الماكله اللي تتبقى في الفم، اذا خصكم تنظفوا سنانكم اكثر. اذا كنا تنقولوا الاسنان خصنا ننظفوها بعد الاكل، بالنسبه لكم تفضل تحكوا سنانكم قبل الاكل وبعد الاكل في كل وجبه. قبل ما تنوضوا الوجبه تنحكوا سناننا وتنطولوا شويه في الحكان، لان ديك الكونتاكت ديال التونسيفليس مع السنان هو اللي تيقوي الاسنان ديالكم. اذا بالنسبه للمعاود ديالكم تتحكوا سنانكم قبل الاكل وبعد الاكل باش السنان تكون عندهم واحد القوه وما تخلي. غنشوفوا المراحل ديال تسوس الاسنان كاين على حسب الطبقات ديال الاسنان. السوسات تبدا خفيفه، تبدا في السطح، هذا هو المينا، هذا اللي تيبان المينا ديال الاسنان، ثم بعد منه كاين بحال اللي تنقشروا شي التينه، من بعد منه كاينه واحد الطبقه سميتها العاج وتنسقوا في العرق ديال السنه، ومن بعد منها تيوقع المرض ديال العظم. بالنسبه للتسوس المينا الطبقه الخارجيه تتكون مسوسه، راه تيبان لنا هنايا شي خيطات كحل ولا شي حفاري صغار، ما تيكونش الام. وفي هذا الستاج ولا في هذه المرحله خاص الانسان يمشي عند طبيب الاسنان. ثم تسوس العرق ديال السنان تيبدا الالام وتيبدا الضرسه ترضع اكثر وتبدا تتهمس وتيبدا الانسان يتقلق من الشاي وتمشي ياكل الدواء. وبالنسبه للدواء كذلك بحال اللي خاص الزواج ممنوع عليكم حتى شي دواء نهائيا الا اذا كان من وصفه الطبيب. ما خصش الانسان ياكل دواء هكذاك او ياخذ انا ناخذ اسبرو ولا ناخذ سيرجان ولا ناخذ شي دواء، راه ممنوع عليكم الادويه اذا كانت من يد الطبيب هو اللي تيشوف الحاله ديالكم والدواء اللي تتاكلو وتيعطيه الدواء اللي تيوافق باش ما ياثرش على ديك الدواء اللي تتاخذو. كذلك مرض الجذور، هذا ديك الميكروب تيبدا يهبط للجذوره تيبدا يقيح الضرسه، وهذا القيح اللي تيبدا تمشي للضرسه تعطي انتفاخ، تعطي انتفاخ وقيح. هذو المراحل كاملين، تسوس المينا، تسوس العاج، تسوس اللب، الميكروب ديال الدود وديال داكشي ديال الاسنان ديال التخواخ ديال الاسنان تيبدا يهبط للجذوره وتيبدا يعطي تقيح. وبالنسبه لكم الحنا بان علاج الاسنان واحد الاهميه عنده قصوى جدا من الناحيه ديالكم. تنصحوا الامهات ما يعطيوش الرضاعه خاويه للاطفال، خصوصا تنشوف الامهات اللي عندهم واحد الاطفال خصهم يتابعوا الاسنان ديالهم. بالنسبه للمضاعفات ديال الاسنان، علاش تنقولوا حنايا اولا باش الفم يبقى سليم ما فيهش ميكروب، ثم الانسان يمنع راسو من هذه الامراض اللي هي خطيره الاسنان تتعطيها فقط، منها امراض القلب، منها امراض اللوزتين، منها الحلقه، كذلك الجهاز الهضمي، كذلك الكليتين. الاسنان واحد العناصر بسيطه ولكن تعطي امراض في الجسم كله. كذلك هادو مشاكل في اللسان، لان ديك الميكروب ديال الفم وديال التسوس وديال اللثه تعطي مشاكل في الفم. وتنبقاو باش نختم ما نطولوش عليكم بان العلاج تيكون من عند طبيب الاسنان، ماشي صانع الاسنان، طبيب الاسنان، خصوصا نتوما في واحد المناطق اللي ما فيهاش دواء الاسنان. حنا راه الاشاره ديالكم وراه عند الاشاره ديال المديره ديال المركز، وباش ان شاء الله ناخذ
نعاونوا لا بريز اون شارج ديالكم وباش نلبيو لكم الطلبات ديالكم وباش نعالجوا لكم التسوسات في المراحل ديالها الاولى. كذلك استعمال السواك لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الدكتور نبيل الرشيدي رئيس الجمعيه المغربيه لوقايه الفم والاسنان. طبعا كان حتى خلدوا اليوم العالمي لصحه الفم والاسنان. الجمعيه المغربيه لوقايه الفم فرافاس اليوم كتبرمج اليوم دخلت في البرامج ديال دار الحياه. نظرا اصلا ان الجمعيه المغربيه للفم والاسنان الصعيد الوطني فهنا كان دار شراكه مع جمعيه لاله سلمى. ايضا هاد الناس كنحاولوا نشاركوهم. حنا اليوم هو عندنا يوم احتفال بامتياز فيوم العالمي لطب الاسنان. حنا سبقناه بنهار لانه هو 20 مارس بالضبط، ولكن حنا ابتداء لان نظرا لكثره البرامج فسبقنا قررنا باش يكون افتتاح رسميا مع دار الحياه. فالحمد لله تقريبا حوالي 50 سيده اللي نازله هنا كنشوفوها. غادي تشمل البرنامج كذلك على الفحوصات كلهم. ايضا كما كتشوفوا مجموعه ديال الدروس اللي كتعطى توعويه، لان علاش كنعطيو دروس توعويه كما كتعرفوا الوقايه هي خير من العلاج. وكذلك فمجموعه ديال الامراض ناتجه عن الاهمال الصحي. فهنا كنحاولوا ان كنلاحظوا هذه المسائل كثير في العيادات ديالنا بسبب اخطاء خطيره وكتوقع امراض خطيره باسبابها خطا او اهمال بسيط اللي يمكننا نتجاوزوه. فلذلك حنا هذه الاخطاء وهذا الشيء كنحاولوا نوصلوا هذا الميساج لهاد الناس، لانهم امهات وكل عندها في البيت واحد الوليد ولا جوج ولا كتفيد العائله ديالها. فهذا ان شاء الله هذا هو الهدف ديالنا، التوعيه والتحسيس بهذه الامراض الخطيره اللي يمكنها ما تنتجش انه المسائل اللي يمكننا حنا نكونوا حازمين فيها وما توقعش. فهذا هو اللي كاين، وخاصه هاد الناس اللي كيعانيو من امراض السرطان اللي كنتمناو لهم الشفاء العاجل بالمناسبه. كذلك غادي يكون في الاخير هذه الفحوصات اللي من خلالها غادي نحاولوا نكتشفوا ونشخصوا الامراض اللي عندهم، باش ان شاء الله برامج اخرى غادي نجيو خصيصا العلاجات اللي تكون ميدانيه. العلاجات اللي ما يسعفناش الظروف باش نقوموا بها هنا غادي نستقبلوهم مجانا ان شاء الله في العيادات ديالنا. هذا من جانب. جانب اخر غادي نختتموا الحفل ان شاء الله بواحد الاحتفال جماعي، واحد السيربريز اللي مخلينا لهم. هاد السيدات غادي يحتفلوا باش يكون الحفل كما قلت في البدايه 100%. وما تفوتنيش الفرصه باش نشكر مجموعه ديال الزملاء ديالي اطباء والطبيبات اللي سمحوا في العيادات ديالهم الخاصه، وشير انهم كلهم اطباء من القطاع الخاص 100%. فهما سمحوا في العيادات ديالهم في وليداتهم. كتعرفوا وقيته الغداء فضحوا بهذه المسائل كلها وابوا الا ان يشاركوا مع الناس ويحتفلوا مع الناس، فشكرا لهم. كذلك اشكر جزيل الشكر المديره السيده مدام جريء على حسن الاستقبال ديالها وعلى العون اللي قدمتها لنا من البدايه الى النهايه. كنشكر جميع الاعوان والناس اللي كيخدموا بدار الحياه، كنشكرهم جزيل الشكر نظرا للخدمات اللي كيقدموا لنا ومساعدات، وحتى يعني كنشكرهم حتى على هذا القيام اللي قايمين بهذه دار الحياه، فشكرا لهم. وكذلك نقطه وما خصهاش تكون اخيره اللي هي فاس نيوز، كنقدموا لها الشكر الجزيل وجزيل. حفل الافتتاح ديال اليوم العالمي لصحه الفم والاسنان، فاحنا ابينا والا ان يكون من دار الحياه دار المستقبل، دار ان شاء الله اللي كتعطي الامال لجميع المرضى ان شاء الله. وكذلك عندنا برنامج يوم غد اللي هو ديال البرنامج ديال اللي غادي تشوفوا فيه الزاويه الخضراء ببوع الجاره. كذلك حوالي 200 طفل اللي غادي يستافدوا من هذا، وكذلك تكون هناك احتفالات معهم دائما في اطار انشطه احتفاليه. كذلك عندنا في البرامج ايضا بسمه لاطفال المعاقين، جمعيه بسمه لاطفال المعاقين. كذلك هناك مجموعه ديال الاتصالات مع خيريات وجمعيات اخرى ان شاء الله في المستقبل القادم ان شاء الله. عائشه جرير مديره ديال دار الحياه ديال فاس. في هذا اليوم تشرفنا باستقبال اطباء من جمعيات ديال الاسنان ديال اطباء الاسنان اللي بشراكه مع مؤسسه لاله سلمى نظموا هذا اليوم التحسيسي لصالح
المرضى اللي تيتواجدوا في دار الحياة ديال فاس، اللي هما تيتواجدوا لنا هذا النهار. وهاد الدوره التخصيصيه كنشكرهم بزاف عليها، لان الناس في الغالب ما كيهتموش بصحه الاسنان، وهي مهمه بالنسبه للمرضى وبالنسبه للناس عامه، لان الاسنان كيأثروا على صحه الانسان. وتنشكرهم بزاف على هذه المبادره، وتنشكروا المؤسسه ديالنا اللي كتفكر في هذا النوع ديال الحملات التحسيسيه لصالح مرضى السرطان. دكتورة باطمة الزريخة، طبيبة الأسنان. حنا كنتسميو في الجمعية المغربية لوقاية الفم والأسنان. الدور ديالنا اليوم جينا باش لدار الحياة باش ندخلوا الفرحه والبسمه، وسورتو ننصحوا هاد الناس اللي عندهم المرض ديالهم، وسورتو لا شيميو ولا لا راديو كتاثر بزاف على الاسنان ديالهم. شحال من واحد مساكن كيطيحوا ليه سنانو غير بلا شيميو، وجينا نوعيوهم ونوريهم الطريقه باش يحافظوا على سنيناتهم على سنانهم، وباش يتهلاو فيهم. منها الطريقه كذا الوقايه، الا كانت الوقايه راه احسن من كل شيء، يعني يحكوا سنانهم مزيان، والطريقه باش يحكوا اسنانهم، والمواد اللي يستعملوا باش يحكوا اسنانهم. وفي نفس الوقت خاصهم الا كان شي سوسه ولا كان شي مضاعفات، من الاحسن يمشيو يعطوا الاسنان في اقرب وقت، سينو توقع عليهم مضاعفات خايبه، لان مرض الاسنان ولا اللثه كيعطي هما ديجا صحتهم ضعيفه، كتعطيهم مضاعفات كبيره على ذاتهم. يخليكم بخير. الله يسعد سيدنا. هاد البادره كي جاتكم؟ شر المالي تبارك الله. الله يكثر خيركم، يكثر اللي قراكم ويرحم اللي خلاكم. استفدتوا شويه من هذا النشاط اللي كان؟ الله يهدينا. فهمت. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. السلام عليكم. استفدتي شويه من هذا الشيء؟ لا واخا ما كانت في راسنا حتى حاجه، استفدنا شويه بعدا، واخا كبرنا حنا نوليو الوليدات. نعم. الله يعطيكم الصحه. تيسرنا باش نحتفلوا بكم. اولا نحتفلوا بكم ثم نولى بهذا اليوم ديال اليوم، احتفال باليوم العالمي لصحة فم الاسنان، وتتمنى لكم مجددا شفاء قريبا من كل داء لا يغادر سقما. وتندعيو المديرة المؤسسة دار الحياة وتشكروها بزاف، لأن لقينا منها واحد المساعدة جزاها الله بالخير. وتندعيو كذلك رئيس فرع فاس نبيل الراشدي باش يفتتحوا لنا هاد ان شاء الله باش يفتتحوا هاد الدكاتره كذلك يجوا معنا كلهم يقلبوا تحت تصفير بسيط.